سلام، شلونكم؟ شو اخباركم يا احلى ربع؟ يا ربع مريوم. اليوم الفيديو بيكون تحدي اصوات الكرتون مع صفا. هلو. التحدي راح يكون عبارة عن أصوات الكرتون القديمة من سبيستون، مو بأغاني، أصوات بس. هو راشد مجهز لنا 10 مسلسلات نسمع الصوت، واللي تقول قبل هي الفائزة، وإذا لازم تقول صح. أنتوا راح تشوفون صورة تحت شنو هو الشيء الشغال. إحنا ما راح نشوف ولا شيء، إحنا بس بنسمع وبس. نبلش؟ يلا نبلش تحدي. بيكون وايد صعب. يلا. هذه الدمية لا تتعب. لم نقاتل فيروسا كهذا من قبل. لابد أن له نقطة ضعف. أدغال أبطال ديجيتال. أبطال ديجيتال. هي أبطال ديجيتال. أنا سمعت النغمة. أبطال ديجيتال. ايه اوكي يلا. زين مريم نقطة. انتي صفر. لقينا كل شيء. جاسوسات. صح؟ ما أسهل أن أتصرف كل شيء بالحزام ثم يتوتر. شلون عرفت انت؟ وايد اتابعه واحب من فيلم بيسي أشلي. وكلها احب ذي اللي شعرها قصير الاصفر، كلها يقول هاي انا كلوفر عليك سام. تعرفينها؟ إيه أنا أحب سام. انا أحب أخلاقها شي حاجة سيريس. مؤدبه. إيه انا مو احب مؤدبة. لا سيريس. سام اللي سافج. ايه زين أما كلوفر. كلوفا وايد دلوعة. احسها انا ما أحب. أنا أحب سام. دلوعة تحب الشوبينج وايد. احسها لا أنا أحب سام. اوكي. انزين اللي بعده 2 صفر. انا كلش ما اتابع يعني ما اذكر يعني كنت ما اشوف مسلسلات. انا وايد اشوف لين اعدادي. لا انا ما لا اتذكر بس لي كان عمري 10 سنين وبس صدقت؟ قطعت. انا ما أشوف. طالع حتى افلام الحين ما اشوف افلام الحين. تدرين انا ساعات اذا اتملل ادش يوتيوب اشوف افلام كرتون. لا أشياء انا مرة ايام ميكي ماوس بلاك اند وايت بيتي بوب. شكلها لولي تونز. لولي تونز. لا ديزني ايه. ديزني مو لوني تونز. لوني تونز غير عن ديزني. اوكي. انزين يلا أيكون هذا ريمي. الحديقة؟ ريمي الحديقة السرية. لا ريمي. الحديقة السرية. أعتقد أن صح؟ مفتاح الحديقة قالت مفتاح الحديقة. كلش من الصوب. شكرا. فوزي. اوكي انت فزتي علي قبل، انا لازم افوز الحين واخذ بثوري. اوكي اوكي. اوكي. بعد جايبين لي عربي. ايش عرفني في العربي انا؟ تشيكن ناجت. انا تشيكن. انا بنت ميري. يلا اللي يلا عقبه. الشيء اللي عقبه اظن 3-0. كلنا عارفه. اوكي. اوكي 3 2 1. ميكي ماوس. لا. لطيف جدا يا جون. كم يبلغ عمره الآن يا ترى؟ كونان. صح انا تمام. ليش ما اعرف؟ ما تعرفين محاضرات كونان؟ اعرف بالانجليزي اوه ماي واعرف بالياباني وفي سبتايتل بس عربي لا. اتوقع ذاك السنه او هالسنه خلصوا كونان. انا لا، صدق للحين. خلصوا للحين؟ والله انا تعبت وانا اتابع. 800 حلقة تقريبا. احس بصر عيوز للحين ما خلصوا. هو للحين ما شيب. انا شيبت تو ما الحين شيب. يكتشفون من هو رئيس العصابة. انا ابي اواصل لي هالحلقه بس ما بشوف اللي قبل ولا بشوف ترى شيء. بس طبعا كونان ما شيب وانا شيب. ولا كبر وللحين أنا هو صغير. شيبت. المهم يلا وايد قاعد اخسر. مريم كم 4؟ اي 4 صفر. 1 2 اكشن. هل ستطيرون على متن هذا؟ بالتأكيد. إلى باريس. تغيفة تعال وساعدنا على هذه الحقائب. بابا فيل. بابا فيل. صدق بابا ربيل. إيه. بابا ربيل. كلش ما أنا في يبالي. حينا صرنا فيل صغير. ليس هنالك من الخير. 4 1. اوه واحد حركات. يمديش ترى تفوزين 10 ترى. بنشوف 3 2 1. انظري ماذا جلبت لك. هدية. ريمي. لقد بلغت العشر. ريمي. اوكي. شو زي خربت. صوتها مستحيل انسى هاي صوتها. صوت الام ترى. لا عقبها البنت حكت. ما مداها تكلمت هي سيدي قالت قبلها تتكلم. عرفتها. يلا زين. يلا. اوكي. الحين الفيديو السابق 3 2 1 اكشن. وهو يشبه الهيكل العظمي في جسم الإنسان ويحمل مختلف أجزاء السيارة
مثل الإطارات التي تثبت في أماكنها سابق لاحق. كما ترون. ثم من ذي؟ سابق لاحق. سابق لا تتردد لاحق مين ذكريني؟ مؤكد لا. سابق لاحق سيارات كانوا يبيعون في رامز، كنت اشتريهم وقلت انا ويا صبيان الفريج وانت سابق كلنا. قسم بالله. ليش انا ما اعرف؟ اي وايد عيب. اوه سابق لاحق حد دفن. كان عندي سيارة تسابق صج ويا صبيان الفريج. نبي عقبه. 3 2 1. لقد أفهمتك 1000 مرة ألا تتناول الطعام بهذه الطريقة، ولا أريد أن أكرر الكلام نفسه كل يوم. ضعي الملعقة بين السبابة والإبهام. هاي انا واخي. والله انا واخي. يس. سيبوني بتذكر الاسم. انا واخي. انا ما اعرف اسم الاغنية بس اوكي. شوق يدفعني لأراها، امي ذكرى لا انساها. طيف من زبد الأيام. اوكي انت 3 وانا 4. اوه لا انت 5. لا انت 5. انا 5. اوكي يلا يلا يلا. الفيديو التاسع ما قبل الأخير. 3 2 1 أكشن. إلى مدينة بنفسج. هذه هي رغبة مرح. ليتنا نستطيع أن نذهب إلى هناك. أنا أغبطك همتارو. انا قبل جواتكم بتوهم نفس الوقت الصراحة. اي فلازم نسوي حل حق هالشيء. لعبوا حاجة ورق مقاس، اللي يفوز هو ورا فويز. يلا حاجة رقم قص. انا زين انت اوريدي فزتي. فاخر فيديو بنشغله. انا اموت على الهم. صدق انا فزت. اي خلاص. انت فزتي خلاص. 6. 6 انا 3. فبعد في فيديو اخير اوكي تشوفوه وبيكون شيء حلو يعني. يلا 3 2 1. إليك قبل أن تخسر. لدي ورقة في ميكي جيبي ماوس. أظن أنك تود رؤيتها. أنا متشوق لرؤية تعابير وجهك آنذاك. ضحكتي على مغربة. اهدأ أيها الفرعون، أحاول فقط أن أكون لطيفا. فرعون؟ هذا أقل ما يمكنني فعله لمكافأتك يوغي على يو؟ تغيير حياتي. قول والله والله صدق. صح. قال فرعون تذكرت يوغي مع ان هو فرعون يعتبر واحد صدق؟ فرعون. قول والله والله لا ادري. و- تدري شو تذكرت؟ الهرم المقلوب. اي الهرم اللي هو قلاته. ايه ما ادري ليش. هو فرعون. والله لا ادري انها فرعون. بو بس قديم. والله كفو عليك. اوه لو حطيته انجليزي مال ايام اول مال ديزني مال لوني تونز مثلا بس بلاك اند وايت انا بفوز عليها. بس انفير ان تحطون كله عربي مال سبيس ولا انا عارفه من شيء يعني. شلون قلتي لان انت ما تعرفين وايد عربي؟ على الاقل ما ترى اللي قالت لي اياه 3/4 حطيته هي؟ عشان اسهل لها. اي هي والله قالت قالت لك كتبت فتره قلت لي شنو قلت شنو تشوفين؟ اي بس ما دخل. متفقين عليه من حفر حفرته لاخيه وقع فيه. لا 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 ما دخل. له دخل لا. لان هي مواليد 99 فانا ما اعرف شنو اللي احط لها. شي ضيعت. بس بقى طالع كنت عارفين لو كنت مال عارف. لا بس مو وايد يعني همتورو يمكن هاي المسلسل الوحيد بس اللي اللي ذبحتيه لازم تكونين عارفته يعني. اي انا اموت على همتارو. كان الحافي على همتارو، ثيابي على همتارو، غرفتي على همتارو. مع ان البنات يحبون باربي وفلا اتوقع كان اسمها إيه، قبل. أنا كنت انا أحب لا فلا انا لا وايد. انا لا همتارو خلاص. انا فله وباربي صدق كانوا وايد عندي للحين عندي اياهم. اموت عليه. اوكي بس خلاص. على اساس ان انت خسرتي فالعقاب راح يكون هذه هو العقاب حق صفاء. طبعا هي ما يعني هي لازم ذي الشيء تاكله مع اكل ما تحب تاكله كذي خالي. لانه مو بزين لي. مو بزين لها كنت جايب لها فلفل علوب بس إنه كنت بموت. رأفت بحالها وجبت لها كريستال راح احط لها في القفشه الحين. انا وايد احبه يعني عادي اكله. انا يدتي الله يرحمها كانت اشوفها تجي تشربها. وانا بعد انا لا ليه وايد ذي يا ماما. ترى حده شوي ترى وايد شوي صفاء. بس لا بس زين خلاص اوكي بس وايد ريحته حلوه ريحته حلو. وايد احبه. كلها عقاب تسوونها لي كل مره. يما شوف طينا دواء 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 دواء. عندكم ماي؟ في كلينكس. ابي ماي مو بيكنكس. ترى وايد حبيبي. ترى والله شوي. انزين تذكرين المايونيز؟ حطيت لك شوي. حطيت حطيت لك هالقد. هذه اقل. لا حطيت لك هالقد. هذه هاي أقل. وايد. ماستر وشنو؟ زين يلا. يلا هم الحين سنسنات.
اوه كل القرشة فانية. والله ما توقعت. صدق والله. ترى انا حد عادي عندي ان انا اشربها ذي، حد عادي. وفي النهايه يا ربيع اتمنى عجبتكم الحلقه، لا تنسون لايك سبسكرايب شير كومنت وتفجرون الفيديو. قناه صفاء راح تكون تحت. مع السلامه. باي. ومريم مريم دي نفعلي مريم، ومريم مريم دي نفعلي مريم.